احباب مهارات منزلي وذبيه، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم خواتاتي معايا فيديو جديد، وصفه جديده. رمضانكم كريم والصيام مقبول ان شاء الله. ان شاء الله كامل تكونوا بخير يا رب العالمين. طاجين الجلبانه معنا اليوم بافخاذ الدجاج فارسي وكرات البطاطا، يستاهل يكون على مائده افطار الشهر الفضيل، طبق عائلي يقطر بالبنه. بارطاجوا الفيديو حتى تعم الفائده لكامل الاحباب والاصحاب، وتبعوا معايا تدوا كامل التفاصيل والمقادير. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إذا خواتاتي غادي نبدو بحشو تاع أفخاذ الدجاج. غادي نحتاجو له كمية تاع فيوند اشي، ولا بولي اشي، ولا دند اشي، ولا صدار الدجاج هذوك لي زيسكالوب تشروهم تطحنوهم في الدار. أنا ديت هنا 300 غرام. نزيدو عليها التوابل. عندي فلفل أسود، فلفلة حمراء حلوة، كركم، سكينجبير، وعندي ميلونج بين ثوم مجفف وبصل مجفف، وطبعا ما تنسوش الملح. الكفتة تاعكم الا كانت ما فيهاش الشحمة زيدوا شوية زيت. وهنا راني ربيت 2 سنين توم واللم بلا شابليغ. الا كانت الكفتة تاعكم سيتو تاع البقري جاتكم ناشفة شوية، تقدوا هنا تزيدوا شوية ما. انا الكفتة تاعي خلاص ما تحتاج، وراه فيها الشحمة يعني فيها ليدام، ما زدتش الزيت. نقسم هذه الكمية على 2، كمية واحدة غادي نخليها لأفخاذ الدجاج، وكمية لخاطر جاتني شوية بزاف غادي نديرها في شكل كرات اللي غادي نبنن بهم المرق تاعي. خلاص درتهم في شكل كرات، ديروهم على جهه. وهنا غادي نبدو نديصوصو الافخاذ الدجاج. افخاذ الدجاج اول حاجه نغسلوهم 2 مرات، والثالثه دائما نغسلوها بالخل ولا بالليم. نحط الفخذ تاع الدجاج نقلبه على الجلده، ونتبع العظم كيما راه. شوفوا لما تعرفش ديزوسي الفخذ تاع الدجاج، بشرط ان السكين ولا الخدمي يكون قاطع مليح، يكون مسنون مليح. تبعوا غير العظم كما راه يتمشى. حطي الخدمي تاعك طول، يعني موازي للعظم، وفقط هودي وهبطي حتى النهايه تاع المفصل هذا. خلاص كاين واحد الاعصاب هنايا، شوفوا واحد الاعصاب شويه يجوكم شويه يتعبكم به يتنحوا. من بعد هنايا كي تقطعوهم دخلوا كما حنا نقولوا الخدمي تاعكم افقي. خلاص فصلوا هذيك الجلده على هذاك العظم، تلقوا العظم تنحى وحده. كيما درنا من الجهه اللي قدامي غادي نجي ندير الجهه الخلفيه، ندير الخدمي تاني افقي، ونبقى نتمشى مع العظم مع العظم ونحي هذاك اللحم. غادي يتنحى فاسينو، ماشي حاجه كبيره. خلاص شوفوا كما راني نقلع هنايا الطبقه السفليه. من بعد يتبقوا كي شغل واحد الغضروف هنايا، ساعفوا غير الخدمي تاعكم، وتبعوا دائما حطوا الخدمي افقي راني نقول لكم، وتبعوا العظم تاعكم كما نسلخوا الشاة تاع عيد الاضحى. خلاص هنايا الشهوه غير به ما نضيعوش ما نخسروش هذيك الجلده، خاطر غادي نعمروها من بعد. شوفوا هنايا كي قلعنا هذيك المفصل ولا الغضروف هذاك الوسطاني، العظم يعني الفوقاني غادي يتنحى بروحه. انا كملنا هنا. شوفوا انا ما قطعتش معكم التصوير، هو نحيته بكل سهوله. هادو العظومه تستحفظوا عليهم، من بعد غادي نوريكم شنو نديروا بهم. شوفوا هنا تحلوا هذا الفخذ، غادي تلقوا طبقات فيها اللحم شويه خشين، وطبقات اللي ربما ما فيهاش اللحم كيما هذا الوسطاني وحطيت قلعت شويه وبلعت هذيك الفراغ. من بعد هذيك الطبقات الخشينه تاع اللحم غادي تبقوا تقسموها على 2، ولا كان ضروري يعني الفخذ شويه خشين ممكن تزيدوا تحلوها على 3. شوفوا هنايا، شوفوا راني نتمشى كيما نتمشوا نحلوا لي زيسكالوب. هاو الفخذ قداش توسع يعني كبر. ولا لقيتو مازلتو بلايص فيهم شويه لحم خشين شرطوهم باه يدخل لهم الطيب بالخف، وكامل الفخذ يطيب كيف كيف. غادي نبنن ونتبل الفخذ بشويه ملح، غير شويه متكتروش لان لافاغس فيها التوابل. شويه ملح وشويه فلفل اسود، ابانه ما تكتروش خاطر ديجا الكفته راه فيها التوابل. من بعد نشد الكفته تاعي ونبقى نستف حتى نغطي هذاك الفخذ. وفي الوسط ندير شويه جبن، اي جبن معي. انا عندي هنا جبن الطلاء درته. شوفوا هنا ولميت الفخذ تاعي، وهاو الفخذ شوفوا كي دا هذاك الفوليم، هذاك الحجم الكبير كيما الرولو تاع الدجاج. اما ديروا كيما درت انايا في الاليمونتير، من بعد طابي الومنيوم، ولا ديروا طريقه الخيط كما يديروها جل الجزارين. وطريقه الطهي تاعهم على طريقتين: اما يطيبوا على البخار قدره كسكاس الماء يغلي، حطوهم وغلقوا عليهم الكسكاس حتى لا يطيبوا، ولا كيما درت انايا سخنت الفرن حطيتهم في ان بلا كوردون تقبهم مليح،
ونديرهم يطيبوا 20 حتى 30 دقيقه. وشوفوا دخلوا عود الشواء عفوا. لا لقيتوا اللحم تاعكم ناشف سي بون راهم طابوا. خلوهم في الفور ونروحوا نحضروا المرق تاعنا اللي غادي نحتاجوا له. طنجره حطوا فيها نص حبه بصل، ما تكتروش، غير نص حبه بصل مقطعه قطع صغيره، وشويه تاع زيت ولا زبده. ونحطوا دوك الكركس افخاذ الدجاج اللي قلعناهم. توابل عندي فلفل اسود، كركم، فلفله حمراء. وعندي هنايا على راس المغرف تقريبا ربع مغرف طوماط كونسونطري، طماطم من العلبه، ونديرهم يتقلوا حتى ديك البصله تدبل مليح، تطلق البنه تاعها. من بعد عندي هذيك الكفته اللي كورناها مع بعض، نحيتها من لافاغس تاع افخاذ الدجاج، نديرها تتقلى. وحبه طماطم يعني مبشوره تعطينا البنه وتعطينا المرق العاقد. نمرق شويه ومن بعد غادي نشوف لكان نزيد ولا لا. نحط الجلبان تاعنا، الجلبان طبعا كل واحد يدير على حساب افراد العائله الكونتيتي تاع المرقه تاعه. ولقيت بان المرق هذا خاصه شويه، غادي نزيد غير شويه تاع الماء. بننت ونسمت هذا المرق بشويه تاع قرفه، دائما القرفه تتبع الجلبان خاطر حلوه والجلبان حلو، تعطي بنه مليحه وتعطي كذلك هذاك تعقد لكم هذاك المرق. وطبعا الملح ما نسيتهش، راني حطيته دروك. نغلق الطنجره تاعي حتى الجلبان يطيب وهذاك المرق يخثر. دروك نحضروا كرات البطاطا. كرات البطاطا انا نخدم كونتيتي كبيره دائما نديرها في المجمد. كي ديروا تحضروها، شوفوا هنايا الزوج راهي عصر في البوبليموس، قال لي ثاني صوري لي الوصفه تاعي. ماذا بينا حنايا ثاني كامل افراد العائله، الوالده راها من الصباح حتى الليل وهي ثاني راها صايمه. افراد العائله ثاني يعاونوا الوالده، وهذا من شيم اخلاق الرسول عليه الصلاه والسلام، اخلاق الدين تاعنا. المهم هذا يحسن من ربو حنا ولادنا. المهم هذو كرات البطاطا غادي نحطهم في لاشابلور في الفرينه، البيض ولا شابلور. غادي غير نوريكم هاد لاشابلور بزاف اللي ما يعرفوش باللي تنباع هنايا، اللي نشوفهم في الكنتاكي وكريسبي، تنباع في السوبرات راها موجوده بكثره. وكاين هاد ماشي قضيه بيبليسيتي خواتاتي. وهذا لاشابلور هذه تاع الخبز العادي، شوفوا كيلو انا شريته ب 19000 19000 والله اللي قلع غبينه كبيره منقيه وكلش. والاخرى هذيك الصفراء هنا وقيله 250 دير 15000، اي كل واحد يدير حسابه. من بعد طبعا غادي نجيب هنايا طاوه ولا الخطر هذو الكرات باه يبقوا محافظين على الشكل تاعهم، خصنا نقلوهم في زيت غامق، وباه ما نضيعوش الزيت نديروا طاوه صغيره ونرموا الحبات. شوفوا كي يطيبوا الحبه على اختها مكوره ومقرمشه. بغيتوا تحشوهم بالجبن في الوسط كما بغيتوا. هذو كرات البطاطا بطاطا فايضه. وعندكم اي لحم معكم كبته ولا بويون طيبتوا به، تخلطوهم مع بعض ومع لي زيبيس وشويه فرماج في الوسط، وتكوروهم فارينه البيض ولا شابليغ وتقلوه. الطبق تاعنا شوفوا هنا افخاذ الدجاج راني وريتهم لكم من قبيل كي خرجتهم. نحيت البلاستيك ونحيت هذاك البابي الومنيوم، شويه زبده ودخلوهم في الفور يتحمروا. والبلا تاعنا راه واجد قدامنا يشهي، في يستاهل الفوام تاعكم ويستاهل خواتاتي من احباب مهارات منزليه. اللي ما اشتركش اشترك وبارطاجوا الفيديو حتى تعم الفائده. واقول لكم شكرا اللي استقسى عليا واللي دعالي في حاله المرض. شكرا لكم والله يعطيكم ما تمنوا ان شاء الله. السلام عليكم والى الملتقى.